السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في درس جديد من دروس ديال الاكسيس. اليوم ان شاء الله غنشوفوا فيديو نيميرو 12 غنكملوا فيه لي زيتا اللي بديناهم، غنكملوا فيه لا كرياسيون ولا ميزون فورم، غنشوفوا فيها حتى لي كالكول. دونك على بركة الله. دونك دابا نمشيو كيسيون نيميرو 2. قال لك اجوتي à l'état précédent les champs suivants. دابا ديك ليطا اللي خدمنا في الفيديو السابق كنا عملنا هذه الايطا ديال لا ليست دي كليون. اذا باقي عاقلين ياك باقي عاقلين كنا كرياسيون افيشاج، هاي كيفاش كتبان هذه كنا عدلناها ياك. دابا انا قال لك اجوتي دو شون. لو شون الاولي permettant de compter le nombre de clients، يعني خصنا نعرفوا شحال كاين ديال لي كليون، و ان شون اخر سانكريمونت باغ 1 pour chaque client. دونك باش تفهموا خصني نزيد واحد لو شون هنا في لونتيت كيقول لي شحال عندي ديال لي كليون في لا باز دو دوني ديالي في الطاب ديال كليون، وغنزيدو واحد لو شون هنايا اللي الهدف ديالو يعني مثلا هاد العيساوي هادي يعمل لي هنا رقم واحد، هاد العالمي سمية يعمل لي هنا رقم جوج، هاد الايوبي هذا يعمل لي رقم ثلاثة. هو ماشي سي بون. دونك دابا نعدلوها مع بعضنا باش تعلموا كيفاش كتعملوا دي كالكول في ليطا ديالنا ديال لاكسيس. دابا هادو دي كالكول سامبل، باقي غنشوفوا دي كالكول اخرين. دونك اول حاجه دابا خصنا نزيدو هاد لي شون هنا. كتلاحظوا بان ملي كنقص هادي كتمشي معاها، حيت ملي كنخدموا بهاد اللوغو والتيتر والدات اور كيكري لك هنا دي زون دو تكست اللي هما ليزون مع بعضهم. دونك شنو خصني نعمل؟ خصني اول حاجه نزول لا ليزون اللي ما بين هاد لي زون دو تكست. دونك شنو كنعمل؟ كنسيليكسيوني هادو كاملين هيدا، كنكليكي هنا باليمين، كنمشي هنا ديسبوزيسيون وكنعمل هنا سوبريمي لا ديسبوزيسيون. صافي هيدا مكيبقاوش مربوطين مع بعضهم، يعني يمكن لك ديك الساعه نتينا سيليكسيوني هادي بحال الوورد وديبلاسيها، سيليكسيوني هادي وديبلاسيها، يعني كتحكم فيهم كيما بغيتي. صافي دونك هادي غنقصوا لها لا طاي ديالها، هي بالنسبه للتيتر حتى هو غنقصوا له لا طاي ديالو باش نخلي لومبلاسمون فين غنبلاسي لو نومبر دو كليون. صافي دونك دابا باش نجيبو لو نومبر دو كليون غنمشيو هنا كونترول، غنجيبو هاد كونترول ديال ا بي. صافي غنجلسيه هنايا، نرسمو هنايا. اذا بغيتي ديبلاسي هاد لو تيتر كتكليكي في هاد المربع اللي هو اونغري. صافي غنجلسيه. صافي وهذا نعوضوهم. صافي غنجي هنا غنكتب نومبر دو كليون، هذا العنوان نومبر دو كليون. نصغرو هادو شويش، نديبلاسي هادي هنايا، هادي نديبلاسيوها حتى هي هنايا، هادي نديبلاسيوها هنايا. قلنا اذا بغينا نتحكموا في هادو كنكليكي في هاد المربع اللي هو اونغري. صافي لو نومبر دو كليون. صافي هادي نعوضوها، غنمشيو لهنا فورما، نعملو لها شي كولور باغ اكزومبل. بين امتي. صافي دابا هنا خصني نحسب العدد ديال لي كليون. دونك شنو كنعمل؟ كنجي لهنا كنعملو تساوي. كيفاش كنا كنحسبوا لو نومبر دو كليون في لي روكيت؟ كنا كنستعملو كومت. دونك غنجي لهنا نعمل كومت، غنفتح القوس، الكومت دايج خصني ديال كود دو كليون. دونك غنجي لهنا غنكتب هنا كود تيري د 8 كليون، هادي اللي كنا كنعملو في لي روكيت، وغنشد القوس. صافي دابا اذا كليكيت على كرياسيون افيشاج، دونك كود كليون خطينا فيها، لازم نشوف كاش عندنا كود دو كليون مكتوبه. نمشي نطاب دو كليون، كليكي باليمين مود كرياسيون. دونك انا عندي كود سي ال تي، دونك خصني نكتب هنا كود سي ال تي. هاي كود سي ال تي. صافي دابا ملي نمشيو هنا كرياسيون افيشاج، دابا انا كيعطيني شحال عندي ديال لي كليون ديالي. دونك عندنا هنايا 1 2 3 4 5 6 7. سي بون. دابا كيبقى غير نعوضوها. صافي دونك هنا حسبنا لو نومبر دو كليون. صافي كيبقى غير لا ميزون فورم. دونك لا ميزون فورم ما نتعطلش فيها باش ما يكونش فيديو كبير بزاف. صافي دونك نعملو مثلا هيدا، نعملو هنا هكا. صافي دونك دابا ملي كنكليكي على كرياسيون افيشاج صافي كيعطيني شحال لو نومبر دو كليون ديالنا. دابا غنخدمو كيسيون نيميرو بي. قالك ان شون سانكريمونت باغ 1 pour chaque client. دونك دابا خصني نزيد واحد لو شون هنايا اللي كيتانكريمونتا
pour chaque client. Donc غنكليكي باليمين غنمشي مود كرياسيون غنضرب هنايا غنكليكي باليمين غنعمل كوبيي مورا غنضرب في هاد الفراغ اللي كاين هنا غنعمل كولي صافي غنشبر هادي غنجليسيها نتمك حيت هو دابا بحال الطابلو ها سي بون. دابا خصني نعاود نعمل واحد لو شون هنايا غنشبر هذا كليكي باليمين غنعملها كوبيي غنجي هنا غنعملها كولي صافي. ديك الساعات غنجليسيها نتمك صافي ها هي. دابا هنايا غنكتبو مثلا نخليوها هيدا نيم. دابا هنا خصني تانكريمونطا اوتوماتيكمون دونك شنو كنعمل كنضرب في هاد الخانه هادي كليكي باليمين كنمشيو لهنا بروبريتي كنمشيو لهنا دوني كنمشيو لهنا سورس دو كونترول غنجي لهنا غنعمل تساوي بلس 1 يعني بقات انكريمونطا اوتوماتيكمون وغنجي لهنا نكومول غنجي نفتح هادي وغنعمل هنايا اون كونتيني غيبقى يبان لي 1 2 3 4 وماشي. دابا غنضربو هنا كرياسيون افيشاج كتلاحظوا بانه كيعطي لي ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 هو ماشي يعني كيتانكريمونط. هذا ما تخلطوش ما بين النيميرو وهذا النيميرو اللي كاين هنا دي كود دو كليون هذاك لي بريمير ولكن هذا هو اللي كيعطي لي شحال كاين يعني كليون بالترتيب 1 2 3 4 شحال كاين. لاحظتوا كاين هنا واحد الفراغ هذا الفراغ منين جا هذا الفراغ اللي كاين هنا اللي كاين مورا لونتي دو باج مورا لي كولون وهنا دونك اذا بغيتي تدحس يعني نقص هاد لا مارج اللي كاينه ها صافي. دونك دابا افيشاج ها هي معوضه سي بون. ودائما ما نساوش دائما كليكي باليمين نمشي لهنا مود باج وتشوف واش عندك داكشي خارج على الصفحه حيت اذا كانت خارجه على الصفحه والو صافي دونك ها هي ما خرجتش على الصفحه سي بون. دونك هيدا كنكونو سالينا ليطا نيميرو 1 صافي. دابا غنسجل هادي شد هنا اكس انا من هنا وي صافي. دونك ليطا ها هي تكريات من تحت ها هي. اذا بغيتي تشوفها كتكليكي فيها جوج مرات. اذا بغيتي تامبريمي كليكي باليمين اعمل ابيرسو افون امبريسيون باش كيبان لك لابيرسو كيفاش تبان في الصفحه وهنا كاينه امبريمي اذا بغيتي تامبريمي. اذا بغينا نشوفوا نحولوا هاد ليطا فيشي بي دي اف ولا ليكسيل ولا هادو كاينين هنا صافي. دونك مثلا اذا بغينا نحولوها بي دي اف كتضرب هنا في هاد ابيرسو افون امبريسيون عندك بي دي اف صافي. كتمشي كتختار لومبلاسمون اللي غتسجل فيها مثلا لو بيرو هنا كتعطي لها الاسم ديالها وهنا كتختار التيب ها كاين هنا بي دي اف كتكليكي على بيبلي صافي. دونك هاهي معادله بي دي اف سي بون. دونك هيدا غنكونو سالينا كيسيون نيميرو 1. دابا غنمشيو كيسيون نيميرو 2 نيميرو 3 هو هذاك قال لك يعني ليطا نيميرو 2 لا ليست دو كليون. دابا حنا غنكري واحد الايطا فيها لا ليست دو كليون تو لي شون يعني غنجيبو لي شون كاملين groupé par ville trié par nom puis prénom croissante وهنايا en mettant en bleu foncé les numéros de clients qui leur prénom commence par la lettre A. دونك هنا اللي زايد هنا عندنا لو regroupement يعني هنا قال groupé par ville وثاني حاجه عندنا هنا التري كاين جوج كاين هنا par nom puis par prénom وغنشوفوا كيفاش كنعدلوا لا ميزون فون كونديسيونيل في وسط ليطا. دونك غنمشيو بنفس الطريقه قبيلتي. دونك غنمشيو نكريي اسيستون ديتا هنا كنختار لا طاب ديالي دونك غنختار طاب دو كليون قالنا تو لي شون يعني غنجيبهم كاملين غنعملو هنا سويفون. دابا هاد المره قال لك هنا غروبي باغ فيل يعني عندنا روغروبمون دونك غنسيليكسيوني الفيل غنضرب هنا باش كيكون عندنا روغروبمون غنكليك على سويفون. هنا عندنا دو نيفو ديال التري دونك غنختار هنايا المره الاولى لو نون يعني الاولويه عندها دور والمره الثانيه غنختار لنا بريم يعني هو المره الاولى يرتب على لي نون موراها عاد يرتب على برينون صافي. انا عندك كرواسون غنخليهم كيما هما غنعمل هنا سويفون دونك غنخليها بورتري غنجي هنا نعمل سويفون صافي نسميوها هنايا ايتا كليون غنعمل هنايا 2 صافي غنكليكي على تيرمين. دونك
غنعاود نفس الشيء اللي عملنا مره اخرى، غنكليكي هنا باليمين كنمشيو مود كرياسيون ياك. بغيتي نافيشي هذا باش كيبان لكم. دونك غنبدا بالتيتر هنايا. دونك هذه كنا كنسوبريميوها ديليت. لوغو ها هو اللوغو صافي. غنمشي من بيرو انا عندي اللوغو هنايا ها هو. تيتر صافي غنكتبو لا ليست دو كليون وغنعملو هنايا باغ فيل. سي بون. غنافيشي لا دات و لوغ بحال عملنا قبيلاتي. دات غنختار مثلا هاد لا دات على هاد الفورما هادي، غنكليكي على اوكي وغندي هنا لوغ صافي. اذا بغينا نعوضو هادو شنو قلنا كنعملو؟ كنسيليكسيونيهم كاملين، كنكليكي هنا باليمين، كنمشي هنا ديسبوزيسيون، كنعمل هنا سوبريمي لا ديسبوزيسيون باش يمكن لي ديك الساعات ناجوستيهم كيما بغيت. دونك دابا غادي نقصوها شويه مثلا، ما كيبقاوش كيمشيو مع بعض صافي. العنوان ها هو صافي باش كتحكم فيهم كيما بغيت. بلاتي نهبطو داكشي دغيا باش يكون داكشي واضح صافي. باغبيل هادو نعوضوهم دغيا صافي صافي. باش كنعوضو هادو قلنا كنسيليكسيونيهم الفراغ، سيليكسيونيهم كاملين، ما كنسيليكسيونيش اللي كاينين في بي دو باج. كنمشيو نورغانيزي، كنعملو تابيلير باش كيبانو على شكل طابلو وكيكون داكشي ماجوستي. غنمشي هنا فورما الكونتور غنعمل لهم شي كادر مثلا هيدا، نغلط الكادر شويه، ايبيسور دو لين نغلطوها شويه ونزيدلو شي ايفي باش كيجي مزيان، ايفي سبيسيال. شي كامل عملنا في الفيديو الاول. كتابه غنجيبها في الوسط، نبدلو نعاود الخط نعملو بالام تي كيجي واضح سي بون. نعملو لا غرام باش كتبان اوضح صافي. دونك حنا عوضنا كلشي. دونك دابا ملي غنمشيو لهنا كرياسيون افيشاج غتلاحظوا بانه جاو غوغروبي باغ فيل، يعني كازا كيعطي لي كليون ديالها، فاس كيعطي لي كليون ديالها، وجده كيعطي لي الكليون ديالها، حنا ماشي. دابا خصنا اول حاجه نتاكدوا واش هادشي غيجي لنا في باج كامله. دونك حسب دونك خصني دائما كليكي هنا في الاسم د ليطا، كليكي باليمين كنعملوا مود باج. دونك كتلاحظوا بان جات خارجه على الباج على لا مارش، ها شوف جات خارجه هنايا. دونك شنو خصني نعمل؟ خصني اجوستي لي كولون. دونك غنسيليكسيوني هذا العنوان و لانفورماسيون ناقصو شويش، عاود سيليكسيوني لو نون برينون، سينون نعملو باج بيزاج. دونك اجي دابا حنا شفنا كيفاش كناجوستيو في الفيديو الاولى، اجي نعملو هنا باج بيزاج باش تشوفوها. غنجي لهنا ميزون باج ها هي وكليكي هنا بيزاج ودمرت صافي. لاحظوا دابا هاي جات الصفحه كامله، يعني جات واضحه صافي. دونك دابا شنو باقي خصنا نعدلو؟ نجي نعوضو هادو صافي. دونك هما معوضين صافي. نزيدو غير شي كولور من هادو باش يبانو واضحين. ديك الغروبمون هذا سيليكسيوني، نمشي لهنا فورما رومبليساج، غنعملو شي رومبليساج، نعملو شي كولور هنا باش كيبان ديك الغروب صافي. دابا كرياسيون افيشاج. دونك ها دابا لادريس جا مدحها شويش، نتي نكبروها شويه، كليكي باليمين مود باج. دابا عندي صفحه بيزاج يعني ما يوقع لي شي مشكل ما تجيش واضحه في الصفحه. دونك وسع مزيان سي بون. دابا نكملو لي كيسيون ديالنا. Donc, en mettant en bleu foncé les numéros de clients qui leur prénom commence par la lettre A. دابا انت خصك تكلر les numéros de clients. وعلى بان عندنا الشرط على البرينون. برينون خصو يكون commence par A. دونك شنو كنعمل؟ كنكليكي باليمين مود كرياسيون. نيميرو دو كليون هو هذا، هو كود دو كليون. طبعا ما نسيليكسيونيش هذا اللي كاين هنا في لونتي دو باج حيت هذا التيتر. دونك خصني نسيليكسيوني ليه في الديتاي حيت هذا هو اللي كيعطي لي لانفورماسيون. دونك غنكليكي هنا باليمين، غنمشي ميزون فون كونديسيونيل ها هي، غنكليكي في نوفيل ريغل. اذا كان عندي الشرط في النيميرو دو كليون
كنت غنخدم غير بهذا فالور دو شون. هنا غنخدم كاينين اونتر، كاينه اكبر، اصغر، محصوره اكسيتيرا. ولكن دابا تينا الشرط ما عندكش في النيميرو دو كليون، الشرط عندنا في لافيل ولا في برينو. دونك شنو خصني نعمل؟ كنضربنا فالور دو شون كنبدلها الاكسبرسيون، كنكليكي في هاد دي بوين، كنمشي لهنا كنختار اللي عندي عليها الشرط. دونك عندنا الشرط على برينو، ها هي. كنجي لهنا كنعمل كوم، يعني كيبدا كوم يعني كوم. ديك الساعه كنعملو هنا غيومي، كنعملو هنايا ا، وكنعملو هنا نجم. صافي. لو كان قال لي مثلا كيسالي ب ا، كنت غنعمل برينون، غنعمل كوم دايما كنعملها، كنعمل هنا غيومي، كنا نعملو نجمه ا. سي بون، يعني كوم دايما كتكون ماشي كومونس، كتعني تشبه. اذا كان كيبدا كنعملو الحرف عاد نجمه، اذا كان كيسالي كنعملو نجمه عاد الحرف. دابا غنكليكي على اوكي. قال لك هنا كولور بلو في الكيستيون، دونك غنجي لهنا غنعمل كولور بلو. صافي. انا نزيد حتى الغومبليساج باش يبان لكم مزيان، واخا ما كايناش في الكيستيون باش غير تشوفوها مزيان. غنكليكي نعملو هنا كرام باش يبان لكم واضح ايطاليك. غنكليكي على اوكي. اوكي. دابا نمشيو لهنا كرياسيون افيشاج. دابا كتلاحظوا اللي عندهم البرينون كيبدا ب ا، يعني كاينه هنا امال وهنا كاينه امينه اللي كيبداو ب ا. ها هو الكود دو كليون ديالهم جا بالغومبليساج جون حيت انا اخترتها، والكولور ديال بوليس بلو فونسي. سي بون. دونك باش نزيدو نفهمو غنعاودو هاد اللي عملنا في كيسيون ليطا اللي فاتت، غنزيدوها حتى هو هنايا. هاتي صافي. ajouter à l'état précédent les champs suivants. Un champ permettant de compter le nombre de clients. Un champ s'incrémente par 1 pour chaque client. بحال من قبيلاتي باش تزيدو تفهموا. دونك شنو غنعملو دابا؟ خصني نزيد واحد لو شون هنايا اللي كنحسب فيه العدد ديال لي كليون. قلنا كنكليكيو باليمين مود كرياسيون. بما ان عندي الصفحه بيزاج، دونك يمكن لي هادو نبلاصيهم من الاخر ديال الصفحه ديالي باش كيبانوا واضحين هنايا. دابا انا نزيد واحد لو شون، قلنا كنمشيو كونترول اللي كاينه في كرياسيون، غنختار هاد اب بي غنرسمها هنايا. ها هي صافي. دونك اذا هذا باش كنبلاصيه في هذا المربع اللي كاين هنايا اون غري ياك. دابا هذا نوسعوها شويه وهذا نقصوا له لا طاي ديالو. صافي. غنجي لهنا غنكتب نومبر دو كليون. صافي. يمكن لي نضرب هنا في هذه اللي عندي معوطه ميزون فور، نمشي لهنا فورمون نضرب في هاد ريبرودوير لا ميزون فور ونضرب هنايا كتجي فحال. سي بون. دابا هنا خصنا نحسبوا العدد دو كليون. شنو عملنا قبيلاتي؟ كنجي لهنا كنعمل تساوي. اذا كان عندنا لو نومبر كنستعملو كومبت تساوي كومبت، كنفتح القوس. الكومبت دايج ديال كود كليون. كود كليون عندي هيدا مكتوبه كود تيغي دلويت سي ال تي، كنشد القوس ديال كومبت. صافي. دونك نهبطهم شويه. صافي. دابا ملي عاد ضربنا كرياسيون افيشاج صافي وكيعطيك شحال عندك لو نومبر ديال كليون ديالك. سي بون. دابا غنزيدو واحد لو شون هنا بحال من قبيلاتي اللي كيتانكريمونطا كيعطي لي 1 1 2 حنا ماشيين. دونك شنو عملنا قبيلاتي؟ كليكي باليمين مود كرياسيون، غنضرب هنايا في كود كليون، غنكليكي باليمين غنعمل كوبيي وغنضرب في نفس الموطع، كنعمل كونترول في. صافي نزادت هنايا. ديك الساعه كنسيليكسيونيها هاهيدا حتى كيبانو هاد اللي كديبلاسي زون دو تكست كنجليسيها هنايا. سي بون. دابا خصني نزيد واحده هنا في الديتاي. عاود سيليكسيوني كود دو كليون، كليكي باليمين نعمل كوبيي، اجي هنا نعمل كونترول في، وديك الساعه تسيليكسيونيها وبلاصيها هنايا. اذا بقى لك هاد ليسباس اللي كاين هنا نزيد نقصوها باش مكيجيوش لي لين بعادين على بعضهم. صافي. دابا هادي غنجي هنا غنسميها نيم، وهادي خصنا كتسيليكسيونيها، كليكي باليمين كنمشيو لاين بروبريتي دوني سورس دو كونترول، غنعملو هنا تساوي بلس 1 باش كتانكريمونطا. دابا هنا في كوميل دابا هنا تلاحظوا الفرق. نو يعني ما غيبقى يعمل غير واحد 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 كاملين بهم غيجيو واحد ياك. دونك غنجي لهنا اذا عملنا هنايا اون كونتيني، لاحظوا شنو كيعطي لي. كيعطي لنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني ما راعاش لو غروبمون.
اذا بغيتي راعي لو regroupement كليكي بلي من هنا مود كرياسيون، ما تخليهاش اون كونتينيو، اختار هنايا باغ جروب. دابا اذا اخترت هنا باغ جروب لاحظوا شنو كيعطي لي كازا كاين واحد. ملي مشى الفيد ديال فاز بما ان كاين جوج بدا لانكريمونت من جديد، عمل هنا واحد جوج، عاود ملي مشى لوجده عاود بدا واحد هو ماشي، يعني كيتانكريمونطا داكشي باغ جروب. دونك هيدا كنكونوا سالينا كيسيون ديال ليطا نيميرو 2. المهم شفنا فيها بزاف ديال الحاجات، شفنا فيها لا ميزون فورم، شفنا فيها كيفاش كنحسبوا لو نومبر دو كليون عاودناها، كيفاش كنعملوا ديك لانكريمونط باغ جروب، شفنا فيها لا ميزون فورم كونديسيونيل صافي. دونك باش نزيدو نفهمو ديك لا ميزون فون كونديسيونيل باقي عندنا الاسئله في لي زيتا اخرين، يعني اذا كان باقي شي واحد عنده شي مشكل فيها باقي نخدمو لي ميزون فون كونديسيونيل في لي زيتا اخرين. دونك اذا كان عندكم شي استفسار ولا شي حاجه خليوه في الكومونتير في الفيديو وانا نرد عليكم، وكنتمنى تكون الفكره وصلت. دونك بون كوراج الى الفيديو المقبل ان شاء الله. سجلوا هاد ليطا هادي صافي.